يعني انا بكل صراحة النهار اللي كنت نكرهه كاع في حياتي هو النهار اللي رجعوا لنا فيه les bulletins. هي غير يدخلوا والديك للدار وزعما انت تسقسيهم بنيتك، زعما خاطر السؤال الاول اللي نسقسيوه كي يجوا والدينا بال bulletin واش ما ça va. هنا في la réponse تاعهم تعرف est-ce que رايحين يماساكريوك يقتلوك بالضرب ولا tout va bien. شوف الا ريبونداو لك ça va، الا ريبونداو لك هكذا اعرف بلي ça va قريت مليح ça va. بصح الا ريبونداو لك هذيك تاع واش ما ça va ça va ça va، هنا اعرف بلي راحت فيك حيقتلوك بالضبط. بصح علاش يدخلوا الوالدين هكذا للدار فرحانين ولا مقلقين ولا ماشي زعما كيقراو ال bulletin ولا لا لا قراو ال bulletin OK فهموا وليدهم قرا مليح ولا ما قراش مليح. ياو تشوفوا الاساتذة كيفاش يعمروهم باش كي يدخلوا للدار يدخلوا شغل بلا crise. شغل تلقى الاساتذة هاد زوج انواع. نعم oui، نعم شكون نتايا؟ الله يسلمك madame، c'est monsieur. Monsieur زغروط، c'est plaisir de voir، الله يبارك. C'est le papa تاع le petit سهيل. بابا تاع سهيل. الله يبارك، سهيل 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 il est excellent ما شاء الله. الله يحفظك، oui toujours يفرح لي toujours. ما شاء الله، mais vraiment monsieur زغروط نعمة التربية، mais vraiment نعمة التربية، c'est un sucre، c'est un amour. يقرا يقرا ما شاء الله. كي نقول لك من داك كونوا قاعدين في ال classe ندير لهم هذاك اعراب اعراب ما تحته خط، من داك كي يقول لك يعرب تحت كاع ال classe في tout ما شاء الله، il est excellent. Toujours يحمر لي وجهي toujours. Mais vraiment داك même كي يخرجوا la récréation مسكين يقعد يدير في التمارين وانا نقول له سهيل tu fais quoi، يقول لي استاذ انا نحب نراجع. Il est magnifique. Non parce que انا زكيت عليه قلت له شوف ما تقراش مليح plus de piano مسكين. تربيه اسلامية حافظ جغرافيا يعرف كاع الحومات يعرف سبحان الله شغل c'est lui qui a inventé le GPS، les localisations، يعرف les capitales، التاريخ. خليني نقول لك حاجة، il est vraiment monsieur زغروط ما شاء الله très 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 contente. الله يسلمك madame، c'est rien. ان شاء الله يقعد كيما يقول لك كيما راهو sucre vraiment. الله يبارك. انا وليدي هذاك وليدي Et je l'ai eu par amour, madame. والله نقول لك حاجة مسيو زغروط، même كي نكونوا في تربيه اسلامية زعما هكذا نكونوا قراو في تربيه اسلامية يسمع الاذان واش يدير؟ ينوض يصلي وحده سبحان الله. Il est شوفي excellent ما شاء الله، ربي يطول في عمره. ميرسي. وانا سبحان الله في زهري دائما كي يكون زعما ال prof يشكر في هذاك التلميذ زعما اللي يعرف يقرا يشكروا الولي امره ويقول ولا غير وليدك ما شاء الله، دائما تكون يما مور هذاك شغل يما راهي تسمع كي راهم يشكروا فيه، وانا نبقى على خير وتدخل يما ومن بعد Oui مساء الخير استاذه، je suis la maman مروان. Madame c'est un diable، c'est un diable، ما قدرنالوش هكذا، ما قدرنالوش ما قدرنالوش وليدك madame vous êtes sûre؟ يما في ال classe، يا يما داك الولد في ال classe، هذا رجحوا لينا، هذا رجحوا لينا، هذا رجحوا لينا قريب ما يما يا يما يا يما يا طاير طيارة طيارة ما يحبش ما يحبش، il fait pas ses devoirs. هكذا مدام، هكذا oui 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 يقرا il a sa moyenne mais يما وليدك vous êtes sûre؟ Vraiment نقول لك حاجة ما قدرنالوش ما قدر. سمحي لي هذا ماشي تاع classe، هذا normalement يقرا في كوري. إيه لا تيري غير بال football، لا تيري غير بال football، غير ال football والمسرح ال football. يما on l'arrive pas، on ne gère pas. انا نشوفو في بلاصتو نضل السبوره نكتب، راهو تير على صاحبو، راهو خبط تحت المسطبه، راهو دخل في كونطابو، راهو non non non. يما عباك vous faites قلت لي اسمها شغل زيتي جاب لي شقيقه عباك يبوجي يزغد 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 نشوفو هاك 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 يجيني mal de mer. Il est il faut vraiment il va voir، il va voir، il va voir، il va voir، il va voir. سمحي لي jamais ما دار ses devoirs، jamais ما دار ses devoirs. انا سمحي لي mais je suis désolée، je suis désolée madame، je suis désolée. يما déjà ما تهدريش معايا. ماذا بيا كاع كيما راكم في les commentaires تقولوا لنا واش من نوع تاع التلاميذ كنتو نتوما بلا كذب، خلاص احكوا لنا بال détail. Bon courage tout le monde، اقراو parce que مع الاخر تقراو تلقاو غير قرايتكم. السلام عليكم.